السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا غرزة شتوية جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت وجديدة كمان. غرزتنا النهاردة ينفع نعمل بيها ايه يا رندا؟ تقدري تعملي منها كوفية جميلة قوي، تقدري تعملي منها شال مستطيل، تقدري تعملي منها بلوزة، تقدري تعملي منها طاقية، اي حاجة تقدري تستغلي فيها غرزتنا النهاردة. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا هو بيكون مضاعفات رقم 6، يعني بنفضل نضاعف رقم 6 لغاية ما نوصل للمقاس اللي محتاجينه، مش بنزود عليها حاجة، بس مضاعفات رقم 6. طيب ايه الغرز اللي بنستخدمها النهارده؟ هنستخدم غرزة السلسلة، غرزة الحشو، غرزة العمود بلفة، غرزة البف بس بشكل امامي. هنستخدم بردك خيط صوف متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية طبعا هنعمل مجموعة من السلاسل تكون من مضاعفات رقم 6. هسيب مسافة من الخيط، هلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بتاعتي بدخل بلف الخيط وبخرج منها تاني. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هنبتدي نكون مجموعة من السلاسل. طيب ازاي نكون مجموعة من السلاسل؟ بيكون كده عندي حلقة على الإبرة، بلف الخيط وبخرج منها. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6. نرجع تاني، 1 2 3 4 5 6، وهكذا 1 2 3 4 5 6، وبفضل اكرر 1 2 3 4 5 6. كمان نكرر مرة، 1 2 3 4 5 6. احنا كده عملنا مضاعفات رقم 6 اكتر من مرة، ايا كان بقى العدد اللي هتضاعفيه زي ما انت حابة. هسيب اول سلسلة منه هعتبرها ارتفاع غرزة الحشو، اول سطر كله بنشتغله بغرزة الحشو. طيب لما بنيجي نشتغل في السلسلة بنشتغل فين؟ عندي حلقة خلفية باك لوب، وعندي حلقة امامية فرونت لوب، وعندي المطبل في الخلف. لو هشتغل اكتر من غرزة او غرزة منتفخة باخد الحلقة الخلفية مع المطبل في الخلف، بيكون عندي فوق الابرة حلقتين وتحت الابرة حلقة واحدة. لكن لو بشتغل غرزة واحدة بس زي غرز الحشو او اي غرزة عامة لو عدد فردي، بشتغل في الحلقة الخلفية بس في الباك لوب. طيب احنا قلنا هنسيب اول سلسلة ونروح لرقم 2 نشتغل فيها غرز حشو، او يعني كل السطر بتاعي هيكون غرز حشو. طيب ازاي بنشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، ما بنلفش الخيط لان غرزة الحشو ما بنلفش الخيط ابدا عليه. بيكون عندي حلقة، هدخل بقى في الفراغ، بسيب الفراغ الاول واروح في الفراغ رقم 2 في الباك لوب، ادخل الف الخيط واخرج. كده بقى عندي حلقتين على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم. وهكذا تاني بيكون معايا حلقة، بدخل فراغي مباشرة الف الخيط واخرج. معايا كده حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. وكل غرز اللي بتقابلني السطر بتاعي كله بشغل غرزة حشو فوق كل سلسلة بتقابلني زي ما احنا شايفين. هكمل بقى الراوند بتاعي كله بغرز الحشو زي ما احنا شايفين وهرجع لكم. كده بكون خلصت الراوند بتاعي كله بغرز الحشو. طيب السطر اللي جاي بيكون بارتفاع غرزة العمود بلفة، وهي 3 سلاسل، 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلف موجود فوق الغرزة الاخيرة دي. طبعا لما بلف الشغل الناحية التانية بتكون هي الغرزة الاولى بالنسبة لي. طيب السطر ده احنا بنشتغل على فراغات، مش بشتغل على سلاسل بقى، بشتغل على غرز عادية. يكون عندي هنا حرف الفي، وتحت كل حرف في في فراغ صغير اهو، شايفين الفراغات الصغيرة دي اهي. الفراغات دي هي اللي انا بنزل اشتغل من تحتها. طيب انا كده اشتغلت اول عمود بلفه في الفراغ الاول ده، يعني مش هشتغل فوقيه تاني، هروح لواحد اتنين تلات فراغات بعد كده واشتغل فوقيهم 3 غرزة عمود بلفه. ازاي بنشتغل غرزة العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، ولفيت لفة واحدة لانه عمود بلفه واحدة. هاجي هنا بسيب الفراغ الاول لان اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، واروح للفراغ التاني اهو، بنزل من تحت حرف الفي، بيكون عندي الضلعين الامامي والخلفي على الابرة، هلف الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين اللي بقوا. تالت عمود، ليه بقول تالت عمود؟ لان الثلاث سلاسل دول اول عمود. كده 1 2، رقم 3 بكرر تاني شرح العمود بلفه، بيكون معايا حلقة على الابرة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، بقوا حلقتين. هدخل في الفراغ اللي بعده، الف الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منهم. كده بقى معانا 1 2 3 4 في الفراغ اللي بعده رقم 4. طيب بعد ما عملنا 4 غرزة عمود بلفة، بنعمل ايه بعد كده؟ باخد سلسلة مسافة، والسلسلة اللي باخدها من فوق مسافة بسيب زيها فراغ من تحت، سلسلة والف الخيط، وهسيب طبعا فراغ واروح للي بعده اشغل عمود، سلسلة، هسيب فراغ واروح اشغل 3 عمود في ال3 فراغات اللي جايين. كده 1، واللي بعده 2، واللي بعده 3.
هرجع اكرر سلسلة، هلف الخيط على الابرة، اسيب فراغ واروح اشغل عمود، سلسلة، هسيب فراغ واروح اشغل 3 عمود، وهكذا سلسلة عمود سلسلة 3 عمود سلسلة عمود سلسلة 3 عمود، وهكذا لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية الراوند. طبعا نهاية الراوند هيكون عندي 4 عمود بلفة زي البداية. انا عندي كده ابتدينا ب3 سلاسل و3 عمود، سلسلة سيبنا تحتها فراغ، عمود، سلسلة سيبنا تحتها فراغ، 3 عمود، سلسلة عمود سلسلة 3 عمود، وبكمل لغاية نهاية الراوند. في النهاية هيكون معايا 4 أعمدة زي البداية بالظبط. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وده طبعا السطر بتاعي كله الاول بيكون بدايته 4 عمود بما فيهم طبعا ال3 سلاسل، سلسله عمود سلسله 3 عمود سلسله عمود سلسله 3 عمود سلسله عمود سلسله 3 عمود سلسله عمود سلسله 4 عمود. لازم يكون عندك في البدايه وفي النهايه 4 غرزه عمود بلفه. طيب السطر اللي جاي بنشتغل بقى ايه؟ بنشتغل غرزه حشو مع غرز البف. هنشوف ازاي دلوقتي هنشتغلهم. طبعا بما اننا هنشتغل حشو فاحنا هنرتفع سلسله واحده بس ارتفاع غرزه الحشو، والف شغل الناحيه التانية زي ما احنا شايفين. اول غرزه بشغل فوقيها غرزه حشو سنجل كروشيه، وتاني واحده سنجل كروشيه غرزه حشو، 2 3 4 فوق السلسله كمان بشغل رقم 5. يبقى في بدايتي كده برتفع سلسله وبشتغل 5 غرزه بف. عندنا العمود دوت بقى هنشتغل سوري 5 غرزه حشو. بعتذر يا جماعه بس عشان انا هشتغل في الغرزه اللي جايه بف، دماغي جابتها ان هي بف. بنشتغل سلسله 5 حشو، وبعد كده فوق العمود بقى اللي هو يعتبر الغرزه رقم 6 هنشتغل بف بس بشكل امامي. طيب انا لو بشتغلها بف عاديه يبقى هشتغل من تحت حرف الفي للغرزه بتاعتي، لكن لما بشتغل بشكل امامي زي اي غرزه عمود امامي او بريد امامي او خلفي، من الامام بشتغل من الامام كده، لو خلفيه بشتغل من الخلف. لكن احنا دلوقتي هنشتغل بف اماميه يعني من الامام. عندي طبعا ده العمود اللي هشتغل عليه، قبله فراغ وبعده فراغ. بدخل من تحت الفراغ من الفراغ اللي قبله وبرفع الغرزه بتاعتي على الابره واخرج من الفراغ اللي بعدها وبكمل غرزتي. طيب احنا طبعا غرزه الباف بتاعتنا مكونه من 3 لفات او 4 لفات زي ما انت حابه بقى عدد اللفات. بنشغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط. انا طبعا ما ارتفعتش اي ارتفاع لاني هشتغل بشكل امامي على الغرزه اللي تحت. بلف الخيط كده معايا حلقه، لفيت لفه واحده، هاجي من الامام من وش الشغل كده بدخل في الفراغ اللي قبل العمود اللي هشتغل عليه وارفعه فوق الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. هلف الخيط واخرج كده مره 2، هلف الخيط هدخل تاني في الفراغ بتاعي، هلف الخيط وهخرج 2، تالت مره بلف الخيط بنزل من الفراغ اللي قبل العمود وارفعه فوق واخرج من الفراغ اللي بعده والف الخيط واخرج كده 3 مرات. رابع مره بلف الخيط وبنزل تاني من تحت العمود، الف الخيط واخرج. بالشكل ده اصبح معايا على الابره كام؟ 9 حلقات. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بلف الخيط واخرج من 8 حلقات واسيب الاخيره كده. اتبقت لي الاخيره والحلقه اللي طلعت معايا هلف الخيط واخرج منهم هما الاتنين مع بعض زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الغرزه بتاعتي جت بشكل امامي، شكلها حلو ازاي، تدينا شكل جميل جدا جدا جدا. ارجع تاني بقى الغرز بتاعتي هشتغل 5 غرز. عندي هنا سلسله اشتغل عليها غرزه حشو كده 1، والغرزه اللي بعدها 2 سنجل كروشيه، 3 4 السلسله 5، وارجع تاني واكرر واعمل باف اماميه زي اللي احنا شايفينها. دي غرزه من الغرز ال3 دي البارزه الممتازه الروعه في الجمال. عملتيها كوفيه، عملتيها شال مستطيل، عملتيها طاقيه، عملتيها بلوزه حريمي او اي ما تمشيش بلوفر رجال بس تمشي بلوزه حريمي، او طبعا بلوفر بيبي سواء ولد او بنت، او فستان بيبي، حلوه جدا جدا وجميله. طيب دلوقتي احنا بعد ما عملنا 5 حشو نيجي عند العمود دوت هنشتغل فوق منه واحده باف اماميه ب4 لفات كده. 1 2 3 4. معانا 9 حلقات. بلف الخيط واخرج من 8 واخلي الاخيره اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. هيقابلني سلسله بشتغل عليها غرزه حشو وكمان بعدها كمان 4 يبقوا 5 غرزه حشو كده. 1 2 3 4 فوق السلسله 5، ويتبقى لي العمود كالمعتاد زي ما احنا شايفين. بفضل بقى اكرر 5 غرزه حشو وبعد كده غرزه باف اماميه زي ما احنا شايفين على العمود اللي قدامي دوت في المنتصف،
وارجع 5 حشو بف، 5 حشو بف. بصوا من قدام ومن الخلف شكلها حلو جدا، بس طبعا من قدام تدينا شكل جميل قوي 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 زي ما احنا شايفين. بكمل بقى لغايه ما اوصل لنهايه الراوند وهرجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وخلص السطر بتاعي. طبعا بدايته كان 5 غرزة حشو ونهايته بردك بتكون 5 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون ارتفاعه 4 سلسلة. بسم الله كده، 1 2 3 4. ايه هما الاربعة سلسلة دول؟ اول 3 سلاسل بعتبرهم عمود، والسلسلة الرابعة بتكون المسافة بين العمود الاول والتاني. طيب اول فراغ اشتغلت خلاص فوقيه الاربع سلاسل، الثلاث سلاسل، وبعدين السلسله الرابعه هتكون فوق تاني فراغ. هروح بقى للثالث مباشره واشتغل غرزه عمود بلف، يعني هسيب الاول والتاني واروح لرقم 3 واشتغل غرزه عمود بلفه 1. احنا كده اشتغلنا ايه؟ شايفين هي باينه طبعا، عمود سلسله عمود. هرجع تاني اخد سلسله، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 3 غرزه عمود بلف 1 2 3. تاني بكرر سلسلة، نسيب تحتها فراغ واروح للي بعده اشغل عمود، سلسلة، نسيب تحتها فراغ واروح للي بعدها اشغل عمود، واللي بعدها كمان عمود 2، واللي بعدها كمان عمود، يبقوا 3. وارجع اكرر زي ما احنا ماشيين، سلسلة عمود سلسلة 3 عمود سلسلة عمود سلسلة، ايوه كده صح، سلسله عمود سلسله 3 عمود سلسله عمود سلسله 3 عمود لغايه ما بوصل لنهايه الراوند. نهايه الراوند عندي بتكون سلسله عمود سلسله عمود. هكمل وارجع كده. بيكون خلاص ختمنا الراوند بتاعنا زي ما احنا شايفين. في نهايه الراوند طبعا في بدايته زي نهايته بالظبط، سلسله عمود سلسله عمود. برتفع بقى السطر ده غرزه حشو، سلسله واحده بس ارتفاع غرزه الحشو. فوق اول غرزه بشغل غرزه حشو واحده، هو يقابلني السلسله بشغل طبعا من تحتها كده فوقيها غرزه حشو. هيقابلني العمود، طبعا عارفين ان فوق العمود اللي في المنتصف ده بشغل دايما بف اماميه كده. 1 2 3 4. نلف الخيط ونخرج من 8 حلقات. اتبقى لي الاخيره والحلقه اللي طلعت معايا، هنلف الخيط ونخرج منها. هيقابلني بعد كده السلسله، هشغل فوقيها حشو، وبعد كده 2 كده في الغرزه اللي بعدها، و2 الغرزه اللي بعدها، يبقى كده 3 حشو، الغرزه اللي بعدها كده 4 حشو، السلسله نشغل من تحتها حشو، يبقى كده عندي 5 حشو. 1 2 3 4 5. فوق العمود بنشغل بف اماميه مكونه من 4 لفات كده. 1 2 3 4. الف الخيط واخرج من حلقاتي كلها ما عدا الاخيره، اتبقى 2 كده الف الخيط واخرج منهم. قابلني بقى 1 2 3 4 5. بشغل 5 غرزة حشو وبف امامية، 5 حشو بف امامية، 5 حشو بف امامية، لغاية ما في النهاية خالص بتبقى عندي غرزتين حشو بس زي ما احنا ابتدينا 1 2. بردك في النهاية بيكون عندي 1 2 غرزة حشو. بكمل بقى الراوند بتاعي بنفس الطريقة، ان احنا بنعمل 5 حشو وغرزة بف، 5 حشو غرزة بف، 5 حشو غرزة بف. طبعا البف بتكون فوق العمود اللي في المنتصف اللي لوحده دوت. هكمل وارجع لكم بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وكده خلص السطر بتاعي. السطر اللي جاي والثلاث سطور اللي بعده، يعني الاربع سطور اللي جايين هيكونوا تكرار للاربع سطور اللي فاتوا. طبعا اول سطر ده تأسيس معايا بس ما بكرروش. طيب غرزتي كلها بتكون تكرار للاربع سطور، السطر رقم 2 و3 و4 و5. هما الاربع سطور دول هما اللي احنا بنفضل نكررهم طبعا لغاية ما بنوصل لنهاية الشغل بتاعنا. نبتدي نكرر مع بعض السطر اللي هو طبعا رقم 2 علشان برضك تكونوا مركزين معايا. اني برتفع بسم الله كده 1 2 3 سلسله وبعتبرهم عمود بلفه. الف شغلي الناحيه التانية. اول فراغ خلاص اشتغلنا فوقيه، هروح لتاني فراغ واشتغل تاني عمود، اللي بعده غرزه عمود يبقوا كده 3، اللي بعده غرزه عمود يبقى كده 4. يعني زي ما انا ابتديت السطر رقم 2 ببتدي السطر اللي احنا فيه دوت، وبفضل اكرر بقى 4 سطور 4 سطور 4 سطور اللي احنا اشتغلناهم مع بعض. اول سطر مش هيتكرر يا بنات، ده مجرد قاعده بس ببتدي بيها الشغل بتاعي. بعد كده هاخد سلسله، بسيب فراغ واشغل عمود، سلسله، نسيب فراغ ونشغل بقى 3 عمود، 1 2 3 وهكذا. سلسله نسيب فراغ تحتها ونشغل عمود، سلسله،
هسيب فراغ واروح اشغل 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، نسيب فراغ ونشغل عمود، سلسلة، هنسيب فراغ ونروح نشغل 3 عمود. ده 1 2 3. وبكرر بقى نفس النظام، سلسلة، سيبي فراغ وروحي اشغلي عمود، سلسلة، نسيب فراغ ونشغل بقى 3 عمود، والعمود الاخير يبقوا 4 اعمدة كده. 1 2 3 4. السطر اللي جاي تكرار للسطر رقم 3، بيكون ارتفاعه سلسلة واحدة بس، بلف شغل الناحية التانية. هشتغل 1 2 3 4 5 غرزة حشو سنجل كروشيه، وهنا غرزة باف امامية زي غرزة الباف الامامية دي، وهكذا بكرر بقى 5 حشو باف امامية، 5 حشو باف امامية، لغاية طبعا ما بخلص نهاية راوند بيكون عندي 5 حشو. وزي ما قلت لكم بنفضل نكرر اي سطور بقى من السطور بتاعتنا، السطر رقم 2 و3 و4 و5، دول هما التكرار بتاعي اللي انا بفضل ارتفع بيه الغرزة بتاعتي كلها. زي ما احنا شايفين قد ايه غرزة بارزة وجميلة 3D تحفة، سهلة جميلة في نفس الوقت. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. وعلى فكرة ممكن تطبقي بيها بطانية بيبي واي حاجة تخطر على بالك، شنطة، طاقية، مقلمة، تطبقي بيها، تدخليها في حذاء ان انت تعملي بيها الجزء اللي هو بيكون طبعا حوالين الرجل من فوق كده، البوت، تدخليها في طاقية، شال مستطيل، كوفية، هتكون في منتهى الجمال والروعة والشياكة والرقة، وكمان سهلة وبسيطة في نفس الوقت. اتمنى ان الغرزة بتاعتي النهاردة تنول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.